السلام عليكم، صباح الخير عليكم. رانا هنا في تيبيبانا قدام مشروع تاع السكة الحديدية غار جبيلات. بربي ان شاء الله كيما بالتنسيق مع وزارة الشباب، ربي يبارك فيهم، ومسؤولين السلطات المحلية الامنية هنا، سكان كامل تاع بني عباس بشار، ربي يبارك فيهم كامل. رانا هنا باش نغرسوا مشروع شجر السكة الحديدية. احنا اخي ديما كي نقولوا مشروع باش ينجح لازم ديما اختيار الاصناف المناسبة لكل منطقة. جبنا الغاف وجبنا ال Typha articulata، هذو هما اللي نديروهم مع وين تكون الرملة وكلش. طبعا اشجار مقاومة واشجار محليه. هذه جيت في الطريق من بشار عبادله كامل، طرفه رقم 10 هنايا، هي والطلح وكلش. هذو هما الاشجار المحلية المقاومه، هذو هما اللي لازم نركزوا عليه. اشجار الزينه، tecoma، les étagères، هذو كامل نديروهم قدام المنازل.